عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 715. ولا زلنا في موضوع الحج والذكر، ذكر الله جل وعلا في الحج. وقلنا أن الذكر عبادة مستقلة وعبادة تتخلى العبادات الأخرى، وهذه الحلقة عن الحج وذكر الله جل وعلا بالقرآن الكريم وبالصلاة. الحج هو عبارة عن معسكر، ولك بقى لما يكون يعني استغفر الله العظيم، يعني لما يكون واحد مثلا بيعمل فريق كوره، بيعمل لهم معسكر يقعدوا بقى يتدربوا فيه ويتجهزوا، او معسكر التدريب بجيش او بتاع. انت في حياتك الدنيا الله سبحانه وتعالى جعل فرصة لك لكي تتدرب على التقوى، واللي هي مناسبة الحج التي يعني تكون مرة في العام للمستطيع او اكثر يعني. في هذه الأيام المعدودة من الحج أنت تقوم بمناسك الحج، ويتخللها ذكر الله جل وعلا. يتخلل ذكر الله جل وعلا بالصلاة إلى جانب الطواف والسعي. يتخلل ذكر الله جل وعلا بقراءة القرآن الكريم. إذن هي ذكر الله جل وعلا في القرآن الكريم عبادة موجودة، لكن في غير الحج أو موجودة في داخل الحج. ذكر الله جل وعلا بالصلاة موجودة في الصلاة يعني خارج موسم الحج وإثناء موسم الحج. وبعدين موجودة في الاعتكاف، والاعتكاف أو قيام الليل فيه هذا وذاك، فيه ذكر الله جل وعلا وحده بالقرآن الكريم، فيه ذكر الله جل وعلا وحده بالصلاة، فيه ذكر الله جل وعلا وحده عبادة مستقلة بالتسبيح والتحميد والتقديس له جل وعلا. فبالتالي احنا في هذه الحلقة عن ذكر الله جل وعلا في الحج بالقرآن الكريم بنذكر ما قلناه سابقا عن ان الذكر مرتبط بالقرآن الكريم. فالذكر من اوصاف القرآن الكريم صاد والقرآن ذي الذكر، ان هو لذكر وقرآن مبين، وهذا ذكر مبارك انزلناه فانتم لا منكرون. و من صفات المؤمنين والذين يذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. ومن صفاتهم المؤمنين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. والذي يعرض عن ذكر الله جل وعلا يقول عنه ربنا سبحانه وتعالى: وكذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرى. ده وصف للقرآن الكريم. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. وفي افتتاحية سورة الأنبياء: اقترب الناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى. وفي أوائل سورة السجدة ربنا سبحانه وتعالى ذكر موقف الناس إذا كانوا مؤمنين أو غير مؤمنين في موضوع الذكر. بسم الله الرحمن الرحيم: ألف لام ميم تنزيل الكتاب من الله رب العالمين أم يقولون افتراه هو الحق من ربك لا تنذر قوم ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهم في ستة أيام ثم عرشه ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. فده الذكر الله سبحانه وتعالى بالتفكر. ده عن الذكر بالقرآن الكريم. وربنا سبحانه وتعالى يقول في سورة السجدة أيضا: إنما يؤمنوا بآياتنا الذين ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. والمقابل بقى: ومن أعظم ذكر بآيات ربي ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ده الذكر القولي، وده المفروض أن يكون في الحج، يعني أن تذكر ربك جل وعلا بقراءة القرآن منفردا أو في قيام الليل أو في الاعتكاف. وبعدين أيضا أن تذكر الله جل وعلا بالصلاة. وقلنا إن الصلاة هي عبارة عن ذكر منظم بقيام الفاتحة، بركوع، بقيام سمع الله لمن حمده، بسجود. في كل هذا أنت تذكر الله جل وعلا وأنت تقرأ التشهد: شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة والعلم القائم بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إذن هي الصلاة هي ذكر منظم من حيث الحركات، أو منظم أيضا من حيث الأوقات، وتعرضنا لهذا في حلقات الصلاة.
يسري هذا على الصلاة في داخل الحج، يعني ضمن مناسك الحج أنت تصلي وأنت تذكر الله جل وعلا وحده، وفي كل هذا أنت تتقرب إلى الله في معسكر الإيمان. يعني في الوقت اللي أنت 3-4 أيام في حياتك بتقعد بقى تجعل قلبك خالصا لوجه الله جل وعلا. فهذا هو الذكر في الحج في الصلاة وفي قراءة القرآن. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصاد القرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.